سلام حبوباتي، ان شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم راح ندير لكم فيديو خفيف ظريف باش نشوفوا فيه الحوايج اللي زدت شريتهم القضية تاع رمضان. كملت حوايج خفيفة منها الأجبان، دوك نشوفوهم مع بعضنا وتابعوا الفيديو. وما تنسونيش بالجيم والكومنتار والسبسكرايب حبيباتي باش ان شاء الله تشوفوا معايا جديد الكل وتستفيدوا ونفيدوا بعضنا. ومرحبا بكم في قناتي. المرة هذه كملت شوية من حوايج التحليات وزدت لهم الأجبان. أول حاجة شريتها هي الكونفيتور تاع الكيلو، وشريت الأناناس أو شرائح الأناناس، شريت الكراميل تاع الكابريس، وشريت لا شانتي لونا تاع 500 غرام، شريت التوفيا، وشريت النشا، شريت لا ليفور تاع لي غاتو، شريت واحد 20 باكي، وشريت لا شوكولا بودغ، ماهيش الكاكاو، شوكولا بودغ الحلوة باش يعني هي مليحة ياسر باش ديري بها الهوت شوكليت والحوايج هذه مازلنا في الشتاء، دونك راح نستعملوها في ياسر حوايج ملاح وراح ندير وصفتهم مع بعضنا في القناة ان شاء الله. لا سكر غلاس شريت 2 ساشي، وشريت لا كريم ليكيد تاع إلا القراعي الصغار، ما حبيتش نشري الكبار باش ما يفسدوناش في الثلاجة، لانه كما نعرفوا لا كريم فريش كي نحلوها ونخلوها مدة طويلة في الثلاجة راح تفسد لنا. وشريت الفرomاج كاري الخاص بالبرجر، شريت 3 تاع تارتينو و3 شيزي، وشريت لو فرomاج روج لأنا شريت كمية تاع حوالي أكثر شوية من 500 غرام، يعني أكثر شوية مرطل، جاني ب183 ألف. وشريت الفرomاج شيدار، وكيف كيف حتى هو نورمال مرطل أو أقل شوية. وشريت الغريير بأقل شوية مرطل كيف كيف. وهذه هي الثلاث أجبان اللي نحبهم ديما يكونوا عندي في شهر رمضان، إن شاء الله راح نربيهم ونخبيهم كما هكا في الكونجيلاتور، أو إني راح نحتفظ بهم في الثلاجة حتى نقربوا شوية لرمضان ومن بعد نربيهم ونخبيهم في الكونجيلاتور. وشريت الموزاريلا وما زلت باش نزيد نكمل من الموزاريلا لأن نحتاجها ياسر في شهر رمضان الفضيل للبيتزا أو حتى للكنافة. ان شاء الله تكون الفيديو القصير تاع اليوم عجبكم، وان شاء الله تفيدوني بكومنتاراتكم او بتعليقاتكم وتقولوا لي وش هي الحاجه اللي تعجبكم في فيديوهات تاعي، وش هي الحاجه اللي تحبوني اني نطور منها او اني نفيدكم بها. وان شاء الله اصلا نكون فايدتكم بالقضيه هذه وبالقضيان هذا تاع رمضان، ما بقاش الا
حاجة قليلة برك على رمضان، اللهم بلغنا إياه وإياكم بالعافية وبالرحمة وبالطمأنينة إن شاء الله يا رب، لا فاقدين ولا مفقودين، ودمتم سالمين حبايب قلبي.